نتيجة تقلبات درجات الحرارة وانتقالنا من فصل الشتوي للفصل الصيفي راح تزيد عنا حالات السيزونال ألرجيك، وهي الحساسية الفصول، ومن أعراضها السعال الشديد من غير سبب بكتيري ولا سبب فيروسي. بهاي الحالة بنستخدم النوبيولايزيشن، وهو بيحول السائل الدوائي إلى رذاذ عن طريق الجهاز التنفسي بيدخل. وكمان متوفر هذا الجهاز في الصيدليات وبأسعار بمتناول الأيدي، وبنصح كل بيت يكون موجود عنده جهاز النيبولايزيشن. طبعا الأدوية بتستخدم هي عبارة عن موسع شعب هوائية، الفنتولين سالبيتامول، وهو بيستخدم الأطفال من 2 وما فوق، ولازم يكون تحت إشراف طبي طبعا، لأن هو بالتركيز بينعطى عن حسب العمر وحسب الوزن الطفل. كمان في عنا البالميكورت بدينسونايد، هو عبارة عن كورتيكوستيرويد بيعالج الالتهابات والوزمات في الرئة، وتركيز الأطفال 0.25 ملغرام بير ملي، وبينعطى الأطفال من فوق 6 شهور، عمرهم من فوق 6 شهور. طبعا كله لازم يكون تحت إشراف طبي. ودمتم سالمين. وهي كمان الماسك، هو طبعا بيجي بأحجام مختلفة، بيجي للأطفال من عمر 6 شهور وما فوق، حتى الكبار الأدلت. ودمتم سالمين.